ما تنساوش الاشتراك والضغط على الجرس ولايك باش ديما يوصلكم الجديد ان شاء الله. المهم قبل ما تخدموا هاد التمرين هذا ديروا بوز لي فيديو خدموا ان شاء الله شوفوا التصحيح. شكرا. المهم غنهزو واحد الكا de monopole, un exercice de cas de monopole. On a le coût total égale 10 plus 2Q عندنا P1 كتساوي ناقص Q1 زائد 10. P2 كتساوي ناقص 2Q2 زائد 30. إلا كتلاحظوا عندنا دو بري و اون سول كو توتال، ان سول كو توتال. يعني هاد البارتي كتهضر على لو مونوبول ديسكريمينون. سي لورسك لو مونوبول لي المونوبول يعني كيكون عنده جوج ديال البري كيبيع دو بري، جوج ديال لي بري بالنسبه لي كاتيجوري. بحال قلتي واحد لا كاتيجوري ديال لي كونسوماتور، واحد لا كاتيجوري اخرى كيبيع لها بواحد لي بري اخر. alors la question qui se pose خصنا نقلبوا على شحال كتساوي هاد Q et le prix, c'est-à-dire Q qui maximise le profit وغنحسبوا البروفي. alors غنجيو في l'équilibre ديالنا كنديرو recette marginale de 1 égale le coût marginal. وهذا le coût marginal كيكون global بالنسبة ل P1 و P2. alors on calcule le recette total كيساوي P1 recette total 1 كيساوي P1 fois Q1. عندنا P1 كتساوي ناقص Q1 زائد 10 fois Q1، يعني ناقص Q1 أس 2 زائد 10 Q1. هذا هو الغوسيت توتال 1. الوغ كنديرو ليه غوسيت مارجينال، كنديرو ديريفي ديال الغوسيت توتال، يعني كتعطينا ناقص جوج Q1 زائد 10 هادي كتساوي الكو مارجينال. عندنا الكو مارجينال إيكال 2، يعني غنجيو لهنايا غنديرو 2 Q1 بلس 10 تيكال 2، يعني غنديرو جوج Q1 كتساوي 10 ناقص جوج، يعني Q1 كتساوي 8 على جوج، Q1 كتساوي 4. حنا خرجنا لا كونتيتي بور Q1. غنمشيو هاد Q1 غنعاودوها في بي باش نحصلو على لو بري الاول، يعني P1 إيكال ناقص 4 زائد 10 اللي غتعطينا 6. هذا هو P1 و Q1. الوغ نمشيو دابا نحسبو Q2 بلا ميم ميثود. غنمشيو نحسبو Q2. غنديرو غوسيت مارجينال 2 إيكال لو كو مارجينال، نخرجو الغوسيت توتال بعدا اللي كيساوي بي فوا إيكغيك. ديما هاد بي كتكون اون فونكسيون، سيتادير اون فونكسيون دو لا دوموند، يعني ما كنخرجوش هاد إيكغيك، هاد إيكغيك كتبقى هكا. بي كنخرجوها سي اون فونكسيون، ماشي غنديرو بي ولا عطانا في واحد التمرين مثلا إيكغيك كتساوي شي حاجة ونهزو إيكغيك ونضربوها ديريكت في بي. نو، كنهزو بي كنخرجو بي، سي اون فونكسيون كنضربوها في إيكغيك. الوغ بي هي هادي، سي اون فونكسيون ناقص جوج Q2 زائد 30 فوا Q2. هنا راه Q2 غير في صفة عامة كتكون إيكغيك، يعني أنا تعطينا ناقص جوج Q2 سيغما زائد 30 Q2.
هذه هي الغوسيت توتال، يعني الغوسيت مارجينال 2 إيكال ناقص 4 كيو 2 ناقص 4 كيو 2 بلس 30. هي الغوسيت مارجينال ديالنا، غنإيكاليزيوها مع الكو مارجينال، يعني غنهزو ناقص 4 كيو 2 بلس 30 إيكال 2. C'est-à-dire que 4 Q2 égale 28. Q2 égale 28 sur 4 égale 7. هذه هي Q2 كتساوي 7، يعني P كتساوي P2 égale ناقص 2 فوا 7 زائد 30، يعني 14 ناقص 14 زائد 30 تعطينا P2 égale 16. Alors l'étape الاخرى غنمشيو نحسبو البروفي، وكما كتعرفوا البروفي كيساوي غوسيت توتال موان لو كو توتال، يعني كنعوضو غير بديك لي فالور اللي لقينا. غنمشيو نحسبو البروفي الاول كيساوي هاد 4 اللي لقينا فوا 6، 4 فوا 6 ناقص لو كو توتال، هذا ناقص 10 زائد 2 كيو، غيساوي لنا البروفيل الاول 24 ناقص 10 ناقص 2 فوا غنعوضوها في كيو، يعني 4، يعني 24 ناقص 10 ناقص 8، يعني 24 ناقص 18، 24 ناقص 18 غتعطينا 6. هذا هو البروفيل الاول. الو غنمشيو بلا ميم ميثود غنحسبوها تاني، البروفي الثاني، البروفي 2 ايكال غوسيت توتال دو 1 موان لو كو توتال. شحال لقينا؟ غوسيت توتال راه قلنا كيساوي بي فوا